Concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, 100% reason to remember the name. For a minor, Vendredi. صباح الخير الحباب، ان شاء الله تكونوا بخير. Désolée pour ma voix، غالب راحت. Bon، حبيت نقول لكم على تبرعات كامل اللي نطموا اليومين اللي فاتوا pour تيزي، ديناهم البارح. Et le truc que ما ديناهمش لتيزي ville parce que قالونا باللي كاين des endroits وين يحطوهم في تيزي ville وما يوصلوهمش في الوقت ولا parce que عندهم la charge بزاف، نفهم. Alors حنا البارح طلعنا لواحد الزوج ولا ثلاث عشرات اللي جايين بعد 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 بعد، مخكم ما يقدرش يتصور شحال بعد، يعني في القمة تاع الجبل كامل فوق. وش حنقول تاني عليكم، des trous de mémoire عندي tellement. وقلت لكم هادوك تشوف ما كانوش يلحقوا لهم. Alors حنايا البارح درنا كيما نقول جوزنا كامل النهار حتى نقول 4 تاع الصباح باش دخلنا للدار. حنا l'essentiel حبيت برك نقول الناس اللي مازالت حابة تتبرع، البيبان تاعنا مازال مفتوحين، parce que كاين بزاف ولايات اخرى راهم مضطرين. Alors هادو اللي جاو spécialement لتيزي راحوا لتيزي، الاخرين les autres ولاية اللي حاب يزيد يتبرع، رانا هنا بيبانا مفتوحين والانستغرام تاعنا مفتوح، واي واحد حاب يجوز message يبعث لنا، ما كاش اي مشكل. وحبيت نشكر كامل الناس اللي كانوا معانا فردا فردا، parce que لو كان نعدهم ما يخلصوش، parce que بزاف رجال ونساء ويعطيهم الصحة. Bon برك بخصوص الناس اللي يقولوا الخطر وما على باليش شنو، ما كان حتى خاطر يا ناس. راكم تشوفوا les réseaux sociaux وسائل الاعلام ولاو يضخموا لنا الامور بواحد الطريقة الصح، كيفاش يقولوا مقدرين هذيك المساعدة اللي الناس راهم يمدوها لهم. ف ربي معاهم كامل، وكما قلت في الاول اللي حب.